السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي وحبايب خاله، وحشتوني جدا. قعدنا فترة ما نعملش فيديوهات، يعني قلنا بقى العيد وكل سنة وانتم طيبين، والواحد كان حزين على اللي حصل. النادي الأهلي خروجه من أفريقيا، وكان خروج متوقع لأن احنا كنا شايفين الأداء بقى له فترة، أداء مش متظبط، أداء ضعيف، مفيش روح، مفيش كده عزيمة للإصرار إن احنا نكسب أو روح المكسب في الملعب. لعيبه كلها بتلعب لنفسها، لعيبه بتلعب بعشوائيه، كله بيلعب فردي. شفنا كلام كتير وقلنا، واظن الفيديوهات كانت موجوده وحذرنا من ساعه ماتش طلائع الجيش وقبل ماتش طلائع الجيش وماتش زد وماتش المقاولين. في حاجه غلط، قلنا في حاجه مش ماشيه كويس مع النادي الاهلي. هل بقى مدير فني؟ هل لعيبه مع بعض؟ هل تاثير مفيش تدريبات كويسه زي ما التصريحات اللي طلع قالها المهاجم كاموش؟ قال لك انا مش شايف التدريبات بجديه واللعيبه زي ما تكون شبعانه. فمش عارفين بصراحه، وده كان وارد ان احنا نطلع، بس طلعنا واحنا كانت دي تعتبر يعني عندنا حافز ان احنا كنا هناخد افريقيا وبقى لنا فتره، والترجي كان في المتناول. ده الترجي مغير 3 مديرين فنيين، يعني اداء الترجي واسلوبه في البطوله، الترجي طلع مركز ثاني، يعني يعتبر ما كانش ماشي كويس، واحنا كنا احسن منه، وكنا هناك في تونس كنا كويسين جدا. بس مش عارف، زي ما يكون ربنا يعني يقول لك ايه، لكل مجتهد نصيب. النادي الاهلي ما فيش اجتهاد، فربنا هيكرمك ازاي؟ لعيبه مش عايزه تعرق في الملعب، لعيبه شبعت مثلا فلوس، شبعت ايه؟ ما هي ما فيش بطولات. يعني انا مش شايف انت احرزت لي بطوله السوبر من الزمالك وخدتها برضو كان بحافز، والزمالك ما كانش كويس، وكان الاداء بتاع الاهلي برضو كان الزمالك ممكن يرجع للماتش وكان ممكن نخسر. فانا مش عارف، انت جبت لي السوبر وعلى كده يعني انت خرجت من كاس مصر، خرجت من الرابطه، ودي خرجت من افريقيا، والدوري انت مركز ثالث. فيا جماعه، هل التصحيح اللي عمله الاستاذ ياسين منصور وسيد عبد الحفيظ، ان اول قرارات اتخذت ان المدير الفني مكمل لنهايه الموسم عشان الشرط الجزائي العالي جدا بتاعه طبعا ال 6 مليون يورو، وان كابتن سيد عبد الحفيظ هيبقى متواجد مع الفريق بحضوره على طول، وحضور المباريات وحضور التدريبات، والخصومات اللي اعلنها ان اي حد يعترض على التغيير يريح خالص لنهايه الموسم. اي حد هيبقى قاعد على الدكه وزعلان او متضايق او بيصرح بتصريحات على السوشيال ميديا هيريح برضه لنهايه الموسم. ما الكلام ده كان من بدري يا جماعه، الكلام ده كان من بدري قوي، وكان واضح جدا ان في حاجه غلط في غرفه لبس النادي الاهلي. غرفه الملابس كان فيها مشاكل، وكناش ما نسمع تصريح مش عارف مين شد مع مين، ومين بيشوح لمين، ومين متضايق من مين، والنفوس مش حلوه. وطول ما النفوس مش حلوه مع الفريق مش هتلاقي اداء، ومش هتلاقي مكسب، ومش هتلاقي ان انت بتتقدم لقدام خطوه. مع اننا من بدايه الموسم قلنا الاهلي جايب صفقات، والاهلي مش عارف ايه، والاهلي جايب ناس بروفيشنال وداخلين كاس العالم للانديه، واحنا طموحاتنا نطلع مركز ثاني ونلعب مع الاربعه الكبار. وشفنا كل ده مفيش. من وجهه نظري كان الكابتن بقى محمد شوقي والكابتن عماد النحاس من ساعه ما كانوا احرزوا الدوري العام الموسم اللي فات، كنا كملنا بيهم كاس عالم انديه، كنا كملنا بيهم بطوله افريقيا، واديناهم فرصه. كان الفريق ماشي كويس جدا، وكنت انت واخد بطوله دوري ومفنش كويس، ومفنش وانت ادائك 10 على 10. وعماد النحاس والكابتن محمد شوقي كانوا ماشيين وقافلين على الفريق والدنيا كويسه. لا، ريبيرو اصل ده كان بيدرب اورلاندو، ده مدير فني يعرف افريقيا، ومدير فني ليه طموح، ومدير فني اسباني ليه خطط وليه طريقه لعب حلوه. لا يا جماعه، ما حصلش كده. فانت جاي تسالني دلوقتي بتقول انا خرجت من افريقيا ليه؟ وايه القرارات الخطا من بدري قوي، من بدري قوي، من بدري قوي كنا ماشيين غلط. من بدري قوي كنا المفروض الكابتن عماد النحاس كان كمل، وكنا ادينا له الفرصه. ايه المشكله يعني؟ راجل عنده فكر وراجل ماشي كويس وايه كل حاجه. لا مصري، لا المصري، لا هو المصري فيه ايه يا جماعه؟ ما تدوا له الفرصه. ما انت جربتها مع حسام البدري قبل كده بعد جوزيه، واحرز لك كاس افريقيا 2012 وكان الدوري متوقف وكنا خايفين، ومشي وطلع ناشئين، وشفنا الناشئين بيلعبوا جوه النادي الاهلي مع اللعيبه الكبار، وكان عنده شخصيه الكابتن حسام البدري، وكان داري الفريق كويس جدا. انا مش بقول لك كده بقول لك هات حسام البدري، لا انا بقول لك ان مشيت مع مصريين قبل كده مع النادي الاهلي ومشيت كويس جدا. فالكابتن عماد النحاس جه لحق كولر، كان خلاص جاب اخره مع النادي الاهلي، واحنا كنا في الدوري خلاص، كنا بنقول الدوري راح 6 متوشه كسبهم، جاب لك الدوري كان ماشي كويس جدا. جيت انت قلت لا ده مدير فني اجنبي هيكمل معايا لكاس العالم للانديه. جينا في كاس العالم للانديه شفنا الاداء، شفنا طريقه اللعب، ريبيرو مش فاهم حاجه، عمال يغير من ده ويشيل في ده ويحط لده، وخسرنا وقعدنا ندفع في شرط جزائي ومرتبه لحد دلوقتي مع المشاكل مش عارف مع مين، مع رفع على الفيفا. انت اللي بتجيب كل النادي الاهلي هو اللي بيجيب كل المشاكل لنفسه. باشا هي سهله جدا،
اقعد ركز، الناس الكبيره تختار مجلس الاداره. عندنا عماد النحاس، عندنا الكابتن علي ماهر، عندنا الكابتن حسام البدري، عندنا كذا واحد من ابناء النادي الاهلي يقدروا يشتغلوا مع النادي الاهلي ويحققوا حاجه كويسه ويشتغلوا، واديهم الفرصه يا عم. اديله سنه، اديله سنه على الاقل. لا قدر الله ما وفقش، ولا هيقعد بقول لك شرط جزائي، ولا هرفع عليك دعوه في الفيفا، ولا هاخد ملايين ولا دولارات ولا الكلام ده. لا بالعكس، ده هيبص على قطاع الناشئين، هيقدر يدعم بقطاع الناشئين. مدير فني عنده شخصيه، وادينا شايفين الكابتن علي ماهر ماشي كويس جدا مع كل فريق بيمسكه، وراجل اسلوب لعبه وطريقته راجل محترم جدا، ونفسه وامنيه حياته ان هو يدرب النادي الاهلي، بس مش بفتره مؤقته او مؤقت او يشتغل مع مدير فني اجنبي. ندي الفرصه. ما الكابتن حسام حسن ماشي مع منتخب مصر 10 على 10، والراجل قدر يعمل الكيمياء اللي كانت مفتقدينها، ووصل لكاس افريقيه، والراجل كان ماشي اداء كويس جدا، وقابل فرق كتير جدا قويه جدا، ولقينا اداء حلو جدا واداء ماشي كويس، واتحاد الكره اداله الثقه ان هو يكمل كاس عالم. خلاص الكيمياء ماشيه مع حسام حسن، وانا بدعم الكابتن حسام حسن. ليه؟ كابتن حسام حسن راجل عنده حماس، عنده شجاعه، عنده قرارات، عنده فاهم كوره، بيعرف يغير، بيعرف يطلع اقوى ما عند اللعيبه كلها. يكمل الكابتن حسام حسن، ايه المشكله؟ احنا في الاهلي دلوقتي عاملين اصل احنا هنجيب مدير فني تاني، اصل احنا بندور على حد يناسب شخصيه النادي الاهلي، ونرجع برضه نكتب عقد ونيجي نقول برضه ما يوفقش وكميته مش ماشيه، اصل مش عارف بيلاعب مين، اصل بيحط التشكيل غلط، اصل مش ده لسه بنديله الفرصه 3 شهور عشان يفهم الكوره. لا يا جماعه، ما هو انت دلوقتي غصب عننا وعن النادي الاهلي ياسر رب مكمل معانا لنهايه الموسم، والله اعلم. انا ما اقدرش اظلم الراجل واقول لا، بس احنا شايفين تغييراته وشايفين طريقه لعبه وشايفين ان هو ما عندوش جديد. هل شخصيه اللعيبه اقوى منه؟ طيب لو هي شخصيه اللعيبه هو شخصيته ضعيفه، فين مدير الكره؟ فين المدرب المساعد بتاعه عادل مصطفى، الكابتن عادل مصطفى؟ فين مجلس الاداره؟ احنا كل شويه نقعد نقول اصل مجلس الاداره ما بيتدخلش مع المديرين الفنيين. لا يا جماعه، نشيل بقى النغمه دي خالص بقى، ما هي النغمه دي خلاص انتهت. لا، مجلس الاداره يجي يحاسبه. تعالى يا باشا، انت بتلاعب ده هنا اليوم ده، اعدل التشكيل، اعدل اللعيبه، في ايه اللي بيحصل في الفريق؟ ما فيش حصل، ما بيحاسبش بالجمله. هي بطوله ضاعت خلاص، هي ضاعت بكل مساوئ، واحنا عارفين ان البطوله كانت هتضيع من النادي الاهلي، وربنا يستر على الدوري. احنا خلي بالك، احنا داخلين هنقول اصل احنا بنعد للموسم اللي جاي، زي السنه اللي فاتت قلنا اصل احنا بنعد للموسم اللي جاي، وقاعدين عدينا الموسم اللي جاي وجبنا صفقات، وصفقات ما فادتنيش باي حاجه. خلي بالك انا ما فيش صفقه استفدت فيها جبتها من الموسم اللي فات. فين كابتن احمد سيد زيزو؟ فين اداؤه؟ هو ده احمد زيزو اللي كان مع الزمالك، اللي كان بيلعب بالشمال كده جون، يلعب باليمين كده جون، يلعب بالنص كده جون؟ مضغوط ايه؟ ما هو كان ياما عنده ضغط جماهيري من نادي الزمالك، وكان شايل نادي الزمالك على كتافه، وكان احسن لاعب في الملعب في نادي الزمالك. إيه الكابتن امام عاشور فين هو؟ من ساعه ما تعب ورجع ما اعرفش هل هو زعلان من حاجه بتحصل جوه النادي الاهلي، في حاجه معاه مش فاهمين القصه، ما حدش فاهم، ما حدش عايز يقول الحقيقه. تريزيجيه بيلعب 3 ماتشات 10 10 وروح عاليه، ونيجي نلاقي تاني ماتشين 3 مش هو تريزيجيه. بن شرقي ما بيتسك، كل مره نحطه ناحيه اليمين، كل مره نحطه ناحيه اليمين. خلاص هو الراجل زي عايز يمشي، خلاص مشيه. انت شايف ان انت مش عارف تستفيد منه، مشيه. طلع يا عم بقى من قطاع الناشئين، بص بقى على قطاع الناشئين شويه، طلع 3 4 لعيبه يلعبوا بقى في قطاع الناشئين. ابراهيم الاسيوطي من كتر الظلم، خلي بالك ابراهيم الاسيوطي جاله رباط صليبي. انا بقول ان الرباط الصليبي ده من اهم اصاباته، ان اللاعب بيبقى مش مهيئ نفسيا، بيبقى نفسيته تعبانه، فبينزل الملعب مش مركز، مش بيتصاب بالرباط الصليبي. وشفنا كده كتير. ابراهيم الاسيوطي كان ما شاء الله عليه، شفناه في كاس الرابطه بيلعب كوره كويس جدا، باك يمين 10 10، كنا ممكن نشوفه بديل لمحمد هاني، وكان ياخد وقت. رحت جبت احمد عيد، نهيته نفسيا خلاص. هو واحد كان بيقول انا ان شاء الله هتصعد وممكن اقعد بديل لمحمد هاني والعب واشوف واشارك وهتسجل في افريقيا، مره واحده لا، احمد عيد جاي من المصري، اركن عن ابراهيم الاسيوطي، يرجع فريقك تاني. خلاص هو نفسيا اتدمر. هو لو كان حاطط ان هو يبقى في حافز ليه في التمرينات او التدريبات ان هو هيشارك وهياخد فرصه، لا، شاف عكس ذلك. خلاص هو الراجل دلوقتي عنده رباط صليبي، ربنا يشفيه ويقوم بالسلامه 6 شهور. كريم فؤاد اصابته نفسيا قبل ما تكون بدنيا، برضه نفسيته متدمره. ليه؟ كريم فؤاد رايح سيراميكا، كريم فؤاد رايح زد، والاخر لحظه في اوضه اللبس، لا بعد ما كان بيلم هدومه وبيلم حاجته رايح على سيراميكا كليوباترا، قال لك لا، محمد عبد الله يروح وكريم فؤاد يقعد في النادي الاهلي. اصل انت يا كريم هنبقى محتاجينك بعد ما دمرته نفسيا. مش فاهمها برضه، حاجات غريبه قوي كده. طب انت مشيت محمد عبد الله اللي هو مهاري جدا، بياخد واحد ضد واحد، عنده سرعات، شاب صغير، اهو في سيراميكا دلوقتي ما شاء الله عليه، ما شاء الله عليه، محقق نجاحات وبيلعب اساسي او بيلعب بديل، بينزل بيعمل الفارق، ماشي كويس جدا محمد عبد الله. رأفت خليل من سنتين، رأفت خليل ده كان ماشي 10 على 10 مع النادي الاهلي، وكان بيشارك وبيروح في افريقيا، وكولر كان بيعتمد عليه بعض الماتشات وكان بينزله في افريقيا. رأفت خليل دلوقتي هداف نادي زد، كل ما ينزل يلعب ماتش يجيب جول، جاب في الزمالك وجاب في طلائع الجيش وجاب لاعب 10 على 10، ولسه صغير وبرضه وانت محتاجه، وابن النادي الاهلي. احمد عبدين المدافع مشيته. عمر سيد معوض امتى هياخد؟ لما يبقى عنده 40 سنه؟
لا، في حاجات غلط. يا رب يا رب يكون فعلا اللي هم بيقولوا ان في تصحيح والامور هتتعاد تاني، وفاتحين باب الرحيل لكل واحد شايف ان جاي له عقد مناسب هيمشي. يا ريت نشوف الكلام ده. يا عم انا ما عنديش مشكله تلعب الست ماتشات دول بالناشئين، طلع يا عم ست سبع لعيبه ناشئين والعب بيهم وريني الروح بتاعتهم. ايه المشكله؟ ايه المشكله ان احنا نشوف ناشئين؟ هو حرام؟ مش هتطلعوا ناشئين يبقى قفلوا بتوع الناشئين بقى، مشوهم. ما تديش امل للاعب بيتمرن في الناشئين او بيلعب بطوله ناشئين ان انت هتصعد فريق اول. قول له واحد نروح بقى اشوف لك سكه بقى، روح امشي تسيب النادي الاهلي، روح يشوف لك نادي تاني. صعد يا عم وشوف ورينا اللعيبه يا عم، على الاقل مش هيكلفوك وهيبقوا اولاد النادي عندهم روح الفانله الحمراء اللي احنا ما بقناش نشوفها خلاص. بقى لنا سنه كده ومن اول الموسم مش شايفين روح الفانله الحمراء، احنا بيجي فينا جون بنعوض بالعافيه. اللعيبه مستهتره، اللعيبه مش عايزه تلعب، اللعيبه قرفانه، مش فاهم في ايه. على العموم ادي الامور شغاله وادينا هنشوف. والكلام كتير ان في تصحيح وفي عقوبات وفي التزام. ويا ريت برضه بقى ننهي بقى قصه حراسه المرمى دي بقى. مش كل ماتش مصطفى شوبير شويه، لا الكابتن محمد الشناوي شويه، لا مصطفى شوبير شويه. ايه افادني ماشي، ايه الفايده من اللي طالعه مني ان مصطفى شوبير يلعب ماتش ومحمد الشناوي يا عم الحارس الكويس فيهم يلعب. ايه المشكله يعني؟ ما عندكش تاخد القرار ان الكابتن الشناوي انت حلو يبقى انت هتلعب مصطفى انت بديل. ايه المشكله؟ لا مصطفى شوبير كويس يا كابتن محمد الشناوي انت قاعد العب يا مصطفى شوبير. لكن احنا عاملين نموت في ده ونحرق اعصاب ده، وده ماتش ومش ده ماتش، ولا الدور كان على الكابتن محمد الشناوي، لا مصطفى شوبير يلعب عشان ايه فرق بقى ان مصطفى شوبير لعب من الكابتن محمد الشناوي في القاهره؟ مصطفى شوبير دخل فيه 3 اجوان، لو كان الكابتن محمد الشناوي كان هيخش فيه 3 اجوان. ايه الجديد؟ كابتن مصطفى شوبير طار بايديه الاثنين وطلع ومش شايف برضه. ماشي الكابتن مصطفى شوبير كويس، الكابتن محمد الشناوي كويس، يبقى الاحسن فيهم والاجهز بدنيا ونفسيا يلعب، ما عنديش مشكله. لكن ماتش وماتش دي مش حلوه، دي مش حلوه خالص ومش شايفها حلوه. فيا ريت نحسمها ونشوف يبقى عندنا الجرأه ان ده كويس يلعب، ده مش كويس يقعد. طبعا النهارده ان شاء الله منتخب مصر في اول مباراه وديه هيلعب منتخب السعوديه. يا رب ان شاء الله كل التوفيق لمنتخب مصر. وادينا اهو حاطين النهارده العلم بندعم منتخب مصر عشان ان شاء الله احنا بنحب الكابتن حسام ورا منتخب مصر على طول. وان شاء الله يوفق في التشكيل وان شاء الله نعمل مباراه كويسه، لان احنا بقالي فتره منتخب السعوديه بيبقى كعبه عالي علينا قوي. فاحنا ان شاء الله نتمنى النهارده نعمل نتيجه ايجابيه مع الكابتن حسام ونحقق نتيجه كويسه. وطبعا النهارده يبقى اول ماتش لهيثم حسن اللي احنا جايبينه من كان هو معاه الجنسيه الفرنسيه والتونسيه. فبنتمنى ان هو ربنا يوفقه ونشوفه في الملعب ونقدر نحكم عليه ان كان هو انضمامه هيبقى كويس او يفيد المنتخب. ومعانا برضو محمد علاء الحارس اللي ضمه الكابتن حسام حسن، ومعانا تاني المدافع محمد الباك اليمين محمد طارق. برضو نتمنى لهم التوفيق ونتمنى لكل منتخب مصر التوفيق النهارده ويوفقنا ان شاء الله ونعمل نتيجه ايجابيه مع السعوديه. والكابتن حسام حسن يعد بقى كويس جدا لكاس العالم، لان انا متوقع ان شاء الله يعني بدعمنا للكابتن حسام ان احنا نقدر نعمل حاجه في كاس العالم ان شاء الله، قادرين ان شاء الله. ونفسي يعني كلنا نبقى بقى ايه، خلاص كل بيراميدز طلع من افريقيا، النادي الاهلي طلع من افريقيا، المصري طلع من افريقيا، نبقى ورا نادي الزمالك. انا كاهلاوي وعندي روح رياضيه، مش هقول لك انا متعصب، لا انا عندي روح رياضيه، بقول ان ربنا يوفق نادي الزمالك يبقى الفريق المصري الوحيد اللي يقدر ياخد الكونفدراليه ان شاء الله. شايفين الزمالك بيأدي كويس، بيلعب بروح عاليه، واهم حاجه سيبك بقى من كل ده، الروح العاليه اللي بيلعب بيها نادي الزمالك هي الروح يا جماعه، العزيمه. ايه اللي بيفرق لا فريق عن فريق؟ مهما يكون فيه نجوم ومهما يكون كله نجوم ونجوم اعلى من اللي قدامه، لا العزيمه والاراده وان انا هقدر اكسب، انا متاكد ان انا هكسب، هطلع كل طاقتي. فشوفنا ده الكلام ده مع نادي الزمالك في الماتش اللي لعبه في القاهره، والامور اتوترت لما الكابتن محمد صبحي برضو فلتت اعصابه وضرب اللاعب فاتطرد في اخر 10 دقائق. فكان الزمالك خلص تغييراته، فطبعا وقف سيف الدين الجزيري. الفريق بدا يستغل النقطه دي، الزمالك كله بدا يلعب وبداوا يلعبوا بروح واكنهم بيلعبوا 12 في الملعب. جمهور الزمالك كان في ظهره، جمهور الزمالك عمل تشجيع هائل وفضل ورا اللعيبه لحد ما الزمالك صعد وهيلاعب شباب بلوزداد. ماتش مش سهل، ماتش فرق الجزائر بتعرف تلعب الفرق المصريه كويس. فنتمنى من ربنا ان شاء الله ان ربنا يوفق نادي الزمالك وياخد البطوله. هتفرق يعني معانا كمصريين، كل الفرق طلعت، الفرق التونسيه والفرق المغربيه والفرق الجزائريه حاسس ان هم كعبهم عالي شويه متفوقين. لا احنا ان شاء الله نقدر ان شاء الله ناخد بطوله كونفدراليه. طبعا زي ما احنا عرفنا ان البطوله الافريقيه بطولة أبطال الدوري، الأهلي طلع، بيراميدز طلع، اللي صعد سان داونز، ترجي، الجيش الملكي والجيش الملكي وفريق فريق تاني جزائري تقريبا أو ما أتذكر، سان داونز، الترجي التونسي، الجيش الملكي، الفريق الرابع مش متذكره مين بس هو فريق عربي برضو. هتبقى بطولة صعبة
سان داونز هيبقى عايز باي طريقه من الطرق ان هو يقدر يحرز البطوله دي، ان خلاص الفريق اللي كان بيخاف منه او كان بيخاف ان هو يقدر ان هو يعني يضغط معاه او ينافسه في البطوله دي كان هيلاعب النادي الاهلي. فكده سان داونز بيقول انا اقدر العب الترجي، اقدر العب الجيش الملكي. فمش عارف، الجيش الملكي عنده الفرصه، الترجي عنده الفرصه، سان داونز عنده الفرصه. هنشوف الامور هتسفر عن ايه، وهنشوف الامور هتبقى ماشيه ازاي. ونتمنى من الله ان ربنا ان شاء الله يوفق مسؤولين النادي الاهلي في اختيار الانسب والاصح، بس بتركيز. نفسنا لو هو في فعلا، يعني نفسي النادي الاهلي تروح المدرسه المصريه شويه. نقدر نعمل حاجه بقى، نقدر نحرز الدوري. احنا مش بنقول الدوري صعب، انت 6 ماتشات كسبتهم خدتوا الدوري، بس هل يستروب هيقدر يعمل ده؟ هل اللعيبه هتقدر تصلح من احوالها وترجع لنفسها وتبقى عايزه تعمل حاجه وتصالح الجمهور وتقدر تاخد الدوري؟ هنعرف الفتره الجايه ونقدر نحلل اللي يحصل. وان شاء الله نقابلكم بحلقه جديده ان شاء الله، وانتظروني. ويا ريت بقى كده اللايك الجميل، وتقولوا لي في تعليقاتكم برضو شايفين مين الانسب مدير فني اجنبي او في مدير فني مصري يقدر يمسك النادي الاهلي، وترشحوا مين يقدر يمسك. وان شاء الله نقابلكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله.